أكبر روحاني سي السلام عليكم زرت زبيجوك تو يا واخلا كرما أولين قلقت بلتستاني نو تشولي زين نور إشنجو قوانا دي واخلا كرما أولين تشوليون نتان لطونن بلتشو ميكيوت أظهر لي روحاني أظهر لي روحاني سچولي كيوانيوت قوانا أولين إنو تشولي تقريبا يبقى بتحلى قسم يجو تشولي قسم أما زچولينينا يا استنين بيحلمان بنا مرغلم لكن اللحمو زايد بيتشولين جا زكان كن شوخشك يولينو تشولي سمينيوت